بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أصلح عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم يسر لنا اليسرى وجنبنا العسرى واغفر لنا لما تحب وترضى وتعلم حاجتي فاعتني صوني وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنبي اللهم اصلح لي ديني الذي هو عصمة امري واصلح لي دنياي التي فيها معاشي واصلح لي اخرتي التي فيها منجعي اللهم اني اسالك صحة في تقوى وطول عمر في حسن عمل ورزقا واسعا لا تعذبني عليه يا ارحم الراحمين اللهم احفظني اينما كنت ولا تكلني الى نفسي طرفة عين اللهم اكفني بحلالك عن حرامي واغنني بفضلك عمن سواك اللهم اني لا املك لنفسي ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياه ولا نشورا ولا استطيع ان اخذ الا ما اعطيتني ولا اتقي الا ما وفيتني ووفني لما تحب وترضى بالذنوب تنجينا بها من جميع الأحوال والأحوال وترضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أصل الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم اغفر لي مولانا الدنيا وأول يوم القيامة اللهم احفظنا بعلمك الذي لا وارحمنا برحمك الذي لا يرام وارحمنا بمغفرتك فلا نهلك وانت رجاؤنا اللهم اني اسالك من خير ما سالك منه عبدك ونبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم عبادك الصالحون واستعيذك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك ورسولك محمد اللهم اعصمني من شر الفتن وعافني من جميع النعم واصلح مني ما ظهر وما بطن ونقي قلوبنا من الحقد والحسد ولا تجعل علي تبعة لاحد اللهم صل على سيدنا محمد واله وصحبه وسلم اللهم احينا على سنته وتوفنا على ملته واجعلنا من اهل شفاعته واحشرنا في زمرته وأوردنا حوضه واسقنا من كأسه مشربا رويا زاهدا منيا لا معبدها أبدا إنك على كل شيء قدير اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد وأسألك التوبة والمغفرة اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجع عني من عملي
علي اللهم لا تشرك بي عدوي ولا تسوء في صديقي ولا تجعل مصيبتي في ديني ولا تجعل الدنيا اكبر همي ولا تغلق علي ولا تسلط علي من لا يرحمني اللهم يا رب كل شيء بقدرتك على كل شيء Thank you.